السلام عليكم، ايش راكم؟ لاباس؟ معاكم اخوكم دزيري. مرحبا. جيت سياحة هنا لتونس وضاعوا لي الفلوس تاعي. إيه. نحوس تساعدوني نرجع للجزائر، ما عندي والو. تساعدوني؟ بارك الله فيكم. مرحبا. بارك الله فيكم. منين انت؟ انا من واد سوف. تسوق. الله يحفظكم ان شاء الله. جيت الواد سوف، جيت سير رحلات. مرحبا بك ديما عندنا، مرحبا بك، تنورنا في اي وقت. حاب نقول لكم حاجة اخرى، رانا دايرين شغل تجربه اجتماعية باش نبينوا كيفاش التوانسة كي الضيف عندهم يتورط ولا الاخر كيفاش يوقفوا معاه ويعاونوه. الغريب عندنا. اكيد اكيد. نفرحوا بالضيوف. تونس كيما نقولوا احنا الناس كل تجاها من أكيد، ليبيا، أكيد. من الجزائر، من المغرب، الناس كل تجي هنا. اكيد اكيد، وانتم زدتوا بينتوا صوره سمحه عن تاخذ حق الضيافة ومرحبا بك. اكيد ما كاش شك، وانتم زدتوا بينتوا صوره سمحه عن الشعب التونسي قدام العالم. مرحبا بك. بارك الله فيكم. السلام عليكم. شنو احوالك خويا؟ لاباس؟ الحمد لله. معك اخوك جزيري وضاعوا لي فلوسي هنا في سوسة ومحتاج مساعدة. وين؟ هنا عندي قريب ابو جعفر. وحدك جيت؟ وحدي. كيفاش تراو؟ اني نحوس على واحد يمد لي فلوس باش نروح يعاوني. لا تقدر تساعدني. 20 دينار. باش تروح تو؟ باش نروح. كاين سيارات نلقى. والله العظيم فوق 15 حاب نكلم لك شكون. امورك، شوف امورك. هذه خيانة. اكيد، بارك الله فيك يا عبد خويا الغالي. شد هذا معاك. هاو برا باش نكلم لك شكون كاين رحمن. باهي. نكمل لك 10. باهي. خيانة. هاي ثقة خويا، ثقة. أنا شاركت معايا في تجربة اجتماعية، فهمتني؟ كيف نصوروا فيديو مع التوانسة كيفاش يولي واحد حاسب عندهم جزيري ولا، فهمتني؟ خيانة. أكيد أكيد، وهاي الفلوس تاعك، بارك الله فيك. يرحم والديك. ربي يحفظك. السلام عليكم. لاباس خويا؟ الحمد لله. خوك معك خوك جزيري ونحتاجك في مساعدة. الله يحفظك. الله يحفظك. خوا خوا، عندي طاحوا لي فلوسي هنا في سوسة، انا سايح هنا في سوسة. طاحوا لي منا في جهة بوجعفر. طيحتهم، لا طاحوا لي. واذا تقدر تساعدني باش نرجع للجزائر. الله يحفظك. الله يحفظك ان شاء الله. الله ان شاء الله وكيل. نحب 20 دينار. الله يحفظك خويا. ربي يحفظك. الله يحفظك. الله يسلمك. دقيقة بس حاجة أخرى. احنا على دين هذا هو شغل تجربة اجتماعية صورنا. نصوروا انتم برا. نصوروا ساعة وأنا كاميرا يصور فينا. تجربة اجتماعية باش نبينوا كيفاش التوانسة كي يبان عندهم زيدي نبعثوا الاخوات. يعطيك الصحة، بارك الله فيك، وهاي الفلوس تاعك. يرحم والديك. ربي يحفظك إن شاء الله. بارك الله فيك. عايش.